صار سايق. بعد انا شبيه انا؟ شو محتاج مني؟ دي رجليه، شو عندي رجل يدوس بنزين وعندي ايد تليقو، وش بيه؟ خليني اتعلم سياقه، شو راتبك؟ حلو، هذا اللي اريده. الو السلام عليكم. الله يسعدك اخوي. شفت الاعلان مالتك مال تعليم السواقة، فحبيت يعني اتعلم من عندك وش قد ما تحتاج انا بخدمتك. اشكرك حبيبي. ماشي انا بس مسافة الطريق وانا جاي، ماشي؟ حبيبي الله. يا رب يا رب افتح عبرتي وخليني اتعلم السياقه بسرعة واجيب لي سايبه. السلام عليكم. هلا فوفو، شلونك؟ تاخرت معاك؟ عبد الله طريق شوي ازدحام هون. شو اخبارك؟ شلونك زين؟ شو اخبارك؟ ما تاخرت عليك. لا ابدا. لا ما تاخرت، ضربتني بالسواق. يلا المهم جيت تتعلم سياقه. والسعر ان شاء الله ما نختلف عليه، ماشي؟ بس المهم انا اشتري بسيارة اشتغل بها على باب الله، فحبيت شنو وين؟ اتعلم من عندك ان شاء الله. حبيبي يلا الله يديك. يلا نصعد. ايه حبي. اي حياتي. ايه انت ايش تعرف عن السيارة؟ اعرف شلون ما اعرف انا. تعرف يعني. عندي فكرة عليها. okay. هذا ال P هسه هي واقفة السيارة. هذا ال P يوقفها. يوقفها. حلو. ال R ترجع لي ورا. ايش معنى؟ ليش مو لي قدام ال R؟ ما يصير، شلون انت بكيفك تصانع السيارة، هذا ال R يرجع لي ورا. خوش. okay؟ ايه. ال N تبوش نفس ال P. ايه. ال D تطلع لي قدام. بوش يعني توقف. توقف. حلو. ال D تطلع لي قدام. لي قدام. okay؟ ايه. okay، هذا ال steering يعني تعرف طبعا ما يحتاج يعني. شكرا على المعلومة. هذا ال steering؟ اي steering. حلو خوش معلومة. المري عندك 3 مري. okay؟ ايه. 3. زين ليش مو مرايات؟ لا مري. مرايات شنو؟ وين يعني؟ وين احنا؟ مرة من قدامي. 3 بلحظة واحدة، مو لحظة واحدة، ثانية واحدة تبوع عين وعينك على الشارع، ماشي؟ ايه. مو انت تصف لي هنا وكأنك طابلك السيارة. okay؟ ها هي عليها؟ ها هي حبيبي. شنو هاي؟ شنو؟ هذا البنزين لو هذا البنزين. اي. وهذا ال brake. زين ليش ما بيها كلتش؟ ما بيها كلتش لان مو غير عادي. شلون يصير clutch واوتوماتيك؟ طبعا ما تعرف. اي كمل. ها هي حبيبي شو اكمل لك بعد؟ شو تريد؟ حزام الامان وين؟ هذا حزام الامان. ايش قد تمشي مثلا 300؟ ما يخالف كل شيء يصير، خاف ما يخالف عود تلبسه دلع. يوم ما تعال دلع حبيبي. يلا هسه ها هي تعال سوقا؟ اي طبعا سوقا. يا الله اتدلع يا مصطفى اتدلع، اليوم اخلي التايرات تولع. حبيبي ولعها، شو ما تريد ولعها ولعها. وخي وخي. هسه حب اشغل؟ شغل حبيبي، رجلك على ال brake. ماشي ماشي. يلا هسه تنزل بعد، انا عرفت لها. عرفت لها؟ عرفت لها. okay؟ okay. في امان الله. الله وياك. يا الله. اتدلع يا مصطفى اتدلع، خلي التايرات تولع. يا الله هذا ال D. يا ابويا وين ال brake؟ وين ال brake؟ ال brake وين؟ لك مصطفى ال brake ال brake ال brake، خلي الله يودك ان شاء الله ال brake.